جالنا القبول مش بمعنى انت هتشتغل. عشان تشتغل في خطوات كتير لازم تمر بيها وتعدي عليها الاول. اول حاجه لما بيجيلك ايميل ان انت مدعو ان انت تعمل معانا مقابله، الايميل ده بدايه لافعال كتير جدا. اول حاجه لازم تعملها ان انت تبدا تبص على حاجه اسمها التي او ار او terms of reference او responsibilities، المسؤوليات. ايه هي الحاجات اللي انت كمرشح مطلوب ان انت تعملها؟ بعد ما عرفنا ايه هي التي او ارز او responsibilities، بتبدا ترجع تاني لموقع المنظمه. انا عارفه ان انت اكيد قريته، ارجع ليه وشوف المشروع بالظبط اللي انت هتشتغله. هتبدا تحضر شويه اسئله ممكن يسالوها لك، هتبدا تحط في دماغك كمان سيناريوهات ايه اللي انت فعلا ممكن تشوفه على ارض الواقع. وكل ده هيساعدك في الاخر ان انت تحضيرك للمقابله يبقى يكون بشكل مور بروبر او بشكل جاهز اكتر. طيب تالت حاجه، اقرا عن البلد اللي انت فيها، اقرا عن التارجت بوبيوليشن اللي هتشتغل معاها، ابدا اعرف معلومات اكتر كمان عن المطلوبه، عشان لما تعرف المعلومات الكتيره دي في الانترفيو، غير ان انت تبقى مستعد لاي سؤال، انت تبقى فاهم اكتر وتبدا تقول حلول مستقبليه لو حصل وسالوك عنها.